لو الحكاية فيها إن فيتو البنت اللي جنبها وقعنا اهو. تعال حسين. تعال بص ده انت شايله بيت. شايله بيت يا ايه؟ ده البيت بقى. صور تعالى ده البيت الجنب اللي جوه دي اللي احنا ساكنين فيه. اه حسن النهارده الشقه دلوقتي معاهم مع البيت لما وقع. تمام. ولا صلبه ولا صلبه هنا ولا صلبه هنا. عرفوا شغال احنا جايبين قطر احسن. طب تعالى بقى الاخر بسرعه. انا بيبقى جايبين الاكسجين وهم ماشيين يا ابني. تعالى اخرج.